دواء موكسول بمادته الفعالة أمبروكسول هو واحد من أشهر الأدوية المستخدمة في التعامل مع المشاكل التنفسية التي يصاحبها وجود بلغم. إليك أهم التفاصيل العلمية والعملية حول هذا الدواء. 1. المادة الفعالة آلية العمل. المادة أمبروكسول هيدروكلوريد، أمبروكسول هيدروكلورايد. التصنيف مذيب للبلغم، ميوكوليتيك. طريقة العمل: يعمل على تكسير الروابط الكيميائية ميوكوبوليساكرايد فايبرز الموجودة في البلغم، مما يجعله أقل لزوجة وأكثر سيولة، فيسهل على المهدات التنفسية طرده خارج الجسم عبر السعال، كما أنه يحفز إفراز السورفاكتنت الذي يمنع التصاق المخاط بالشعيبات الهوائية. 2. دواعي الاستعمال Indications. يستخدم في الحالات الحادة والمزمنة التي تتسم بوجود إفرازات مخاطية كثيفة، التهاب الشعب الهوائية الحاد والمزمن برونكيتس، نوبات الربو الشعبي المصحوبة بصعوبة في إخراج البلغم، توسع القصبات برونكيكتسيس، المساعدة في علاج التهابات الجهاز التنفسي العلوي مثل التهاب الجيوب الأنفية. 3. الجرعة المعتادة دوسج. غالباً ما يتوفر بتركيز 15 ملغ 5 مللتر أو 30 ملغ 5 مللتر. للبالغين والأطفال فوق 12 سنة غالباً 10 مللتر من تركيز 30 مجم مرتين يومياً. للأطفال من 6 إلى 12 سنة 5 مللتر من تركيز 15 مجم 2 إلى 3 مرات يومياً. للأطفال من 2 إلى 5 سنوات 2.5 مللتر من تركيز 15 مجم 3 مرات يومياً. ملاحظة: لا يفضل استخدامه للأطفال دون سن السنتين إلا بإشراف طبي دقيق. 4. الآثار الجانبية وموانع الاستخدام. الجهاز الهضمي قد يسبب اضطرابات بسيطة مثل الغثيان، الإسهال أو عسر الهضم. الحساسية نادراً ما يسبب رد فعل تحسسي، طفح جلدي. موانع الاستخدام: الحساسية المفرطة للمادة الفعالة، ويجب الحذر مع مرضى قرحة المعدة لأن مذيبات البلغم قد تؤثر على جدار المعدة المخاطي. الحمل والرضاعة لا يفضل استخدامه في الثلث الأول من الحمل، ويجب استشارة الطبيب في باقي الفترات. نصيحة إضافية للمريض: دايماً أنصح المريض بشرب كميات كبيرة من الماء أثناء فترة تناول موكسول، لأن الماء هو العامل المساعد الأول الذي يعمل مع الدواء لزيادة سيولة البلغم وتسهيل طرده.